مين منا بعض الأحيان بيتعرض لقلة النوم وبيحتاج لحتى اما ياخذ دواء لحتى انه ينام نوم عميق. انا اليوم جبت لكم وصفه طبيعية ما فيها اي لا حبوب ولا مهدئات ولا شيء، هو عبارة عن مشروب ساخن، مشروب الحليب بالكركم الذهبي. هالمشروب هذا كثير كثير مفيد صحي. اول شيء الحليب فيه هو عبارة عن حليب جوز الهند وفيه الكركم وبعض بتشوفوا انتم المواد اللي فيه من خلال الفيديو. المشروب هذا الساخن اول شيء بيقلل من الانتفاخ، بيقلل من التهاب الكولون، بيساعد على النوم العميق. انا مجربته يعني كثير كثير، لقيت طعمته طيبة ومعقوله. حفرجيكم لونه، شوفوا لونه اذا باين عليكم. انا شبهته لا اشبه بالقهوة بحليب. بتمنى انتم تجربوه وتشوفوا فوائده وتعطوني رايكم فيه، وهي رح اشربه هلا معكم، وبتمنى لكم دوام الصحة والعافية. عندي ربع معلقه صغيرة قرفه، ربع معلقه صغيرة زنجبيل، نص معلقه صغيرة كركم مع رشه فلفل اسود، كاسه حليب سواء حليب اللوز او حليب جوز الهند المتواجد عندكم، العسل الطبيعي. تعالوا نشوف التحضير.